فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسأم مرت بها عين قارئها فقلت له لقد غفرت بحبل الله فاعتصمي تتلوها خيفة من حل نار لظى الله أطفأت حر لظى من بردها الشبم أمناها الحوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءوه كالحمم وكالصراط وكالميزان معدلتان والقسط من غيرها في الناس لم يقم لا تعجبا لحسود راى ينكرها الله تجاهلا وهو عين الحديث الفهم قد تنكر العين ضوء الشمس بالرمد